الراعي الطيب سر غضبي من الناس. يقول الناس عن الأيام الصعبة التي تمر بهم كانت أياما أسود من ريش الغراب. أعرف أن لون الغراب الأسود يثير ضيق الناس، رغم أن أعظم الريش سوادا في جسم الغراب لا يقارب سواد قلب الإنسان إذا اسود قلبه. أعرف أن الناس يسخرون من مشية الغراب. نفترض أن مشيتنا غريبة، ليكن إننا نقفز ونحجل. أليس هذا أمرا طبيعيا بعدما رأيناه من ظلم الإنسان لأخيه الإنسان؟ اهدأ يا صديقي وأكمل الحكاية. لقد نسيته أين توقفنا. عندما كبر قابيل وهابيل قرر أبوهما آدم عليه السلام أن يتزوجا. نعم تذكرت، لكن قابيل عارض الأمر وأراد أن يتزوج عروس هابيل، واقترح الأب أن يقدم كل منهما قربانا إلى السماء. وماذا قدم كل منهما؟ قدم قابيل البخيل أعواد قمح جافة، وقدم هابيل الطيب أسمن كباشه. ونزلت نار من السماء أكلت قربان هابيل وأعلنت قبول الهدية. وماذا حدث بعدها؟ صرخ هابيل صرخة الحمد والفرح، وصرخ قابيل بكلمة القتل. سأقتلك! لا تغضب يا قابيل، إنما يتقبل الله عمل المتقين. لو ندمت الآن وعدت إلى الله فسوف يتقبل منك. سأقتلك ذات يوم، وثق أنني فاعل. لن أقاومك إذا حاولت قتلي. سأتركك تحمل الذنب وحدك وتكون من أصحاب النار. هذا هو جزاء الظلم. السؤال الأخير في امتحان القضاء: ما هو حكم الغراب الذي يخطف أنثى غراب آخر؟ السؤال صعب وتعجيزي. نحن الغربان لا نتزوج إلا بأنثى واحدة. نعم، هذا صحيح. والآن يا غربوب حان وقت الإجابة. إن جريمة خطف الأنثى عقوبتها القتل ضربا بالمناقير. للأسف الإجابة صحيحة، وهكذا أعلن غربوب قاضيا جديدا لأمة الغربان. أخي القاضي، إنها أسعد لحظة في حياتي، وبهذه المناسبة السعيدة سأغني لكم أغنية جديدة. قاقو قاقو احترموا القاضي وأطيعوه، وإذا نصحكم فاشكروا. قاقو قاقو. أين ذهب الجميع؟ يجب أن تستريحي قبل الولادة. أقترح أن تذهبي لأمنا حواء حتى تكوني في رعايتها. ولكني أخاف أن أتركك، خاصة وقابيل يتوعدك بالقتل. قابيل أخي، صحيح أنه سريع الغضب وعنيف، ولكن لا أظنه أبدا يقتل أخاه. بيبسي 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 بيبسي، ويا ريتها كانت ليا، دي لحاجة إنسانية. قولولي فين مستخبية؟ هي أنا اللي هاخدها، لا أنا اللي شفتها، لا دي أصلا عشاني، دي عشاني أنا. استنوا، أنا اللي هحكم بينكم وأقول مين يستحقها. خليكم معانا طول رمضان عشان تختاروا مين يستاهل البيبسي. احكيلي. بس يا سيدي كنت هناوله في وشه لونه مع صاحبته، يعني اضربه قدام صاحبته. تاخد تاجر؟ لا انا معايا من ده. يا ابني انت مش كبرت على البطاطس العاديه دي؟ مش فاهم. احنا مش قلنا ما نتكلمش واحنا بناكل؟ يعني رفضنا مش كفايه ان انا ساكته على اوضتك اللي ما بتتقدمش؟ تايجر اكبر وسيطر. قالوا ده مستحيل، قالوا عمرهم ما هيشوفوا النور، قالوا ده كفيف، قالوا تمنه غالي، قالوا ده محله، قالوا مرة وهتعدي، قالوا ده بيحلم لما فكر يأسس أول بنك مصري برأس مال وطني 100%. نسيوا إن إحنا مصريين. مع بنك مصر فلنعمل معا لخير بلدنا.
القضية الأولى سرقة العش. نادي على المتهم. الغراب زعقان. بريء يا حضرة القاضي. انتظر حتى أوجه لك الاتهام. هل طردت جارك من عشه وسكنت فيه؟ لقد كان الجو شديد الحرارة وأردت أن أحتمي من الشمس. إذا تعترف أن العش ملكه وأنت سرقته منه. أنا أعترف يا حضرة القاضي. يلزم زعقان ببناء عش جديد لجاره ويهدم العش الذي سرقه. استيقظ يا غربوب، حدثت جريمة خطيرة. نفذ قابيل تهديده. أي تهديد؟ أتحدث عن جريمة زعقان. زعقان عاد إلى سرقة أعشاش الطيور. هذه المرة خطف زوجة جاره وأراد أن يتزوجها بالقوة. هل جن زعقان؟ ألا يعرف أنها جريمة عقابها الموت؟ وأين هو الآن؟ لا أحد يعرف مكانه، هرب وترك ضحيته تبكي بجوار النهر. نعم، هذا ما كنت أبحث عنه. لقد اخترقت قانون الفطرة وخالفت طبيعة أمة الغربان. ما هو دفاعك؟ تكلم. لا أجد ما أقوله. هل تعترف بالذنب؟ نعم أعترف. إن من يعتدي على حقوق غيره من الغربان ويخطف زوجته يقتل ضربا بالمناقير. نفذوا الحكم. ألن تشهد تنفيذ الحكم؟ لا، أحتاج إلى الطيران وحدي قليلا. عندما ينتهون من المهمة سأعود لدفنه. هل ستدفنه بنفسك؟ نعم، علي أن أفعل ذلك. إن الرحمة والعدالة شقيقتان ويجب أن تسيرا معا حتى النهاية. أخي الحبيب، أعطني يدك لأنهض. أخي، لماذا؟ آه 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 آه. هل أنت مستعد لدفن الغراب المجرم؟ قابيل قتل هابيل، رأيته بعيني. نعرف، سمعنا الصيحة. يجب محاكمة القاتل. تماسك يا أخي. يجب محاكمة القاتل. يجب أن أحاكمه. أنت تعرف أنه لا يحق لنا محاكمة الأجناس الأرقى منا. الإنسان أرقى أجناس الأرض، فكيف نحاكمه نحن الغربان؟ أرقى أجناس الأرض والأخ يقتل أخاه؟ إذا كان هذا سؤالا فأنا لا أعرف الإجابة، ولكن يبدو أن الأمر يحدث أحيانا. على الأقل حدث اليوم أمام عينيك. أريد أن أشهد في القضية. سأكون مجرد شاهد. إن الله يسمع ويرى. نعم، أنت على حق. إذا أفلت قابيل بفعلته في الدنيا فسوف يكون هذا من سوء حظه. معناه أن الله يؤجل له العذاب في الآخرة. سوف يعاقب قابيل على كل من يرتكب جريمة القتل في تاريخ البشرية، باعتباره أول قاتل، أول من سن أبشع الجرائم. هو صاحب ريادة في عالم البشر، أول الأشرار من بني آدم، وأستاذهم ومعلمهم. غربوب، لا وقت لهذا الكلام. أمامك مهمة،
وهي دفن زعقان. احمله في منقارك وقم بدورك. تعبت. هل سأحمل هابيل على ظهري طوال العمر؟ كيف أتخلص من حملي؟ هل أضعه في كهف؟ ولكن قد يعثر عليه أبي آدم. يا ويلي، كيف سأواجه أبي وأمي حواء؟ سأقول لهما لا أعرف مكانه، لا أعرف شيئا. المهم أن أخبئ جسد هابيل، ولكن أين؟ أضعه في الماء؟ لا، سوف يراه الجميع هنا. لم أعد أقوى على السير. أما زلت تبتسم يا هابيل؟ هل تسخر مني؟ نعم، أنت انتصرت علي بموتك. انتصرت علي بموتك. أعترف بهزيمتي أمامك حتى وأنت ميت، حتى وأنت ميت. هناك صوت. إنه مجرد غراب. ماذا يفعل؟ لماذا يحفر في الأرض؟ ها؟ هذا ما كان يجب أن أفعله. سأقلد الغراب. ولكن لماذا لم أفكر في هذا الحل البسيط من البداية؟ الغراب يعلمني أنا. هل انحدر بي الحال إلى هذه الدرجة عجزت أن أكون في ذكاء الغربان؟ يا حبيبي، لك نفس نظرة هابيل، ابتسامته الصافية. أريدك أن تكون مثل والدك في كل شيء. إن أولاد قابيل سيملؤون الأرض بالشرور والفتن، وعليك أن تقف لهم. كلما اقتلعوا شجرة ازرع 1000 شجرة، وارحم الضعفاء والمساكين، وقل كلمة الحق في وجه الأقوياء والظالمين. وإياك أن تفقد هذه الابتسامة الطيبة. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
قال: يا ويلتى، عجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي، فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم. الآن أدرك سر غضبك من الإنسان، وأدركت أيضا أن جدك القديم هو معلمنا، هو أول من علمنا كيف ندفن موتانا ونترحم عليهم. أشكرك أيها الغراب الطيب. لم أعرف اسمك أيها الراعي. اسمي صادق. أهلا بك يا شيخ صادق. سأسمح لك يوما بأن تقدم لي الطعام. هذا كرم منك. الآن يجب أن أطير، أمامي عمل كثير. أستودعك الله. مع السلامة يا صديقي.